معايا مكونات المستردة: كركم وفلفل اسمر وتوم باودر، بصل باودر، ملح، والمعلم الكبير بتاعنا اهو الخردل. هنعمل مستردة بيتي وسريعة وسهلة. انا والله رحت اسأل عليها عشان اشتريها، لقيتها العلبة ب50 جنيه. قلت ليه طب ما انا ما اجيب ب5 جنيه خردل من العطار واعملها في البيت احسن. ومكونات سهلة وبسيطة في البيت، في اي بيت تلاقي الحاجات المكونات دي ومش هتكلفكوا اقل. يعني الحاجة دي ب5 جنيه، يعني انا جايبة خردل ب5 جنيه والحاجة كانت عندي فما كلفتنيش اي حاجة. فانا اتصدمت، فانا قلت طب ما اعملها في البيت احسن معاكم. ودلوقتي انا جبت الخردل قلت اطحنه، لازم يطحن كويس جدا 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 جدا، لازم يطحن كويس جدا في الخلاط في الكبة علشان يبقى ناعم خالص معايا، وناعم خالص معايا كده عشان ما يبقاش فيه مرارة وانا بعمله، عشان ما يبقاش مرارة. دلوقتي بعد ما طحنت اهو زي ما انتوا شايفين بقى بودرة خالص. هنحط عليه كوباية مية، هحط عليه كوباية مية، نحط كوباية مية. ودي والله يا جماعة الحاجة غالية جدا جدا، انا هعمل ميزانية التوفير كلها في البيت، وهعمل معاكم الكاتشب والمايونيز بطرق سهلة وسريعة. وانا جايبة السر ده من حد يعني بيعمل الحاجات دي تبع المصنع يعني. فانا اخدت منه سر. وفي سر بقى في سر دلوقتي هتعرفوه هيخلي قوامه كريمي جدا، ومش هيخليه يكلكع معاكم ولا يبقى فيه حبيبات خالص، وهتشوفوا معايا. دلوقتي انا جيت حطيت كوبايه الميه وحطيت الخردل، وهحط البهارات اللي انا قلت لكم عليها: الكركم والثوم البودر والبصل باودر. ولو عندك احلى حاجه فلفل ابيض حطي، بس انا ما كانش عندي، انا حطيت اللي موجود. فلفل اسمر، وهنحط الملح والثوم انا حطيت بصل باودر، هنحط هنا الثوم البودر والملح، وهنقلبهم على البارد لحد ما يتمزجوا كلهم مع بعض. وهنشغل النار عليهم اهو زي ما انتوا شايفين كل حاجه قدام حضراتكم اهو. هنقلبه كويس جدا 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 مع بعض لحد ما يتمزجوا اهو. وما تنسوش يا جماعه تصلوا على النبي في الكومنتات: اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وما تنسوش يا حبايبي تعملوا بقى اللايك الحلو. ولو عايزين اي وصفه تانية نعملها مع بعض. الكاتشب انا ان شاء الله ناويه ان شاء الله اعمل الكاتشب واعمل المايونيز. انت لو حابين اعمل الكاتشب ولا المايونيز تقولي في الكومنتات. وهنا شغلت النار وهحطه على النار واقلبه لحد ما ياخد غلوه. هياخد بس غلوه، واحط بقى المكون السحري. هحط المكون السحري اللي انا هقول لكم عليه دلوقتي. وما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه عشان يوصل لكم كل جديد. اديني بقلبه مع حضراتكم اهو زي ما انتوا شايفين. وهتفضلي تقلبي فيه عشان المكونات تتمزج مع بعض اهو. ودلوقتي هنا اهو بوريكم. بصوا دلوقتي قوامه خفيف ازاي، بوريكم قوامه خفيف ازاي اهو. هنا بعد ما اخد غلوه هنحط بقى المكون السحري اهو. اخد غلوه على النار اهي في المكون السحري اهو. نص كوبايه وزياده، نص كوبايه ومعلقه نشا كبيره، نص كوبايه ومعلقه نشا كبيره. دوبتها في بعض وهنحطه بالتدريج وهنقلب، هنحطه بالتدريج وهنقلب. ما ينفعش نحطه كله مع بعض عشان نشوف لو احتاج. انا فعلا احتاج معايا بعد ما حطيت الميه والنشا احتاج معايا ميه عشان كان تقيل جدا. كل حاجه هتشوفوها زمان. والكركم بيديله صفار جامد جدا ولون حلو. وانا بحط المكونات بالتدريج وبفضل اقلب، بفضل اقلب لحد ما